Dans cette vidéo, Inch'Allah, on va نشوفوا l'étude de fonction, de la fonction f, définie par l'expression suivante, f de x égale x cube plus x carré moins x moins 1 divisé par x carré. Donc à la fin, on va نرسموا la courbe de la fonction f. هذا هو l'objectif ديال هذا التمرين هذا. أول حاجة غادي نبداو بها إن شاء الله هي domaine de définition. كما كنعرفوا جميع باش نحددو الدومين دو ديفينيسيون خصنا ننتبهوا لجوج ديال الحوايج. خصنا الدينوميناتور مقام خصو يكون يخالف الصفر، وخص داخل لا راسين كاري خاص يكون بوزيتيف. دونك هنا عندنا ما كاينش لا راسين كاري، دونك غادي نشوفوا اكس كاري ديفيرون دو زيرو لان الدينوميناتور هو اكس كاري. دونك دي دو اف égale l'ensemble des x qui appartient à R tel que x carré différent de 0. Donc, باش نلقاو الدومين de définition غادي نحلو l'équation x carré égale à 0. Donc, x carré égale à 0, c'est-à-dire x égale à 0. Donc, le seul nombre اللي ما عندوش image par la fonction f غادي يكون هو l'élément 0. Donc, d de f غادي تكون هي r étoile ou bien نقدروا نكتبوها على شكل r privé de 0, c'est-à-dire 0 ما عندوش l'image, ou إلا بغينا نكتبوها على sous forme d'union غادي نكتبوها على شكل moins l'infini 0 union 0 plus l'infini. دونك هاد الزيرو هنايا راه محيد عندك الانترفال اوفر هنا وهنا. دونك لا دوزيام شوز اللي غادي نشوفوها هي لي ليميت او بور دو دي اف. لي بور هنا تاع دي اف عندنا moins l'infini, عندنا plus l'infini, عندنا à gauche de 0, عندنا à droite de 0. Donc غادي نبداو نحسبو الليميت f de x 0 plus. donc باش نحسبو الليميت في ان نومبر يكفي اننا نعوضو هاد لو نومبر هذا في ليكسبرسيون تاع لا فونكسيون. donc x3 plus x carré moins x moins 1 divisé par x carré. donc ملي غادي نعوضو هنايا غادي نلقاو 0 plus 0 moins 0 moins 1, c'est-à-dire غادي نلقاو دونك غادي تكون عندي ليميت ديال x cube plus x carré moins x moins 1 0 plus غادي تكون عندي moins 1. la même chose pour 0 moins حتى هي غادي تكون عندي moins 1. ملي غادي نحسب ليميت ديال x carré 0 plus غادي نعوض نلقى 0. donc en général ملي كتكون عندي واحد الليميت ونلقى في النيميراتور ان نومبر ديفيرون دو 0 وغادي نلقى في الدينوميناتور ان نومبر ابخي سبستيتيسيون يعني من بعد ما نعوضو غادي نلقاو 0. en général كنشدو ليكسبرسيون اللي عندي في الدينوميناتور اللي عندي في المقام هنايا وندرس السين ديالو. دونك هنايا الدينوميناتور ديالنا هو x كاري. كنعرفو بلي ان quel que soit x dans R كنعرفو بلي ان x كاري toujours positif. donc x كاري supérieur ou égal à 0. donc هنا غادي تكون عندي 0 plus. ولا لاحظتو معايا إلا عاودنا حسبنا الليميت في 0 موان لا ميم شوز غادي نلقاو في النيميراتور غادي نلقاو موان 1 وفي الدينوميناتور لا ميم شوز غادي نلقاو 0 بلس. c'est-à-dire حسبنا لا ليميت في 0 بلس ولا 0 موان غادي نلقاو دائما نفس النتيجة. يعني غادي نلقى موان 1 ديفيزي باغ 0 بلس غادي تعطينا موان لانفيني. لذلك حنا كنقولو بلي ان إلا كانت لا ليميت à droite et la limite à gauche d'un nombre متساويين دونك هادو بجوج نجمعهم في ليميت وحده. c'est-à-dire إلا كانت عندي الليميت في a plus f de x كتساوي par exemple ناخدو هنايا moins l'infini و ليميت à gauche de a limite de f de x عطاتني plus moins l'infini.
دونك كنلاحظوا بلي ان ليميت ادروات ليميت اغوش اي لا ميم. دونك كنقولوا بلي ان اف ادمي اون ليميت اون ا، ونكتبوا هاد لي دو ليميت في اون سول ليميت، ونكتبوا ليميت دو اف دو اكس au voisinage de a égale à moins l'infini. العكس صحيح، c'est-à-dire إلا كانت عندي ليميت ديال f de x في a égale à moins l'infini، دونك هنا راه عندك جوج تاع لي ليميت سيباريهم باش منين تمشي ترسم لا كورب ما يبقالكش مشاكل. دونك إلا كانت ليميت دو f de x في a كتساوي moins l'infini، يعني ليميت f de x في a moins c'est-à-dire à gauche de a هي moins l'infini، والليميت de f de x في a plus c'est-à-dire à droite de a هي moins l'infini. لذلك هنايا غادي نجيو نحيدو هاد البلوس هنايا، لأن علاش ليميت à droite كتساوي ليميت à gauche في a. دونك قلنا هنايا غادي تكون عندي ليميت، نرجع ستيلو هنا. دونك هادي ليميت donc limite f de x en 0 au voisinage de 0, ça va être moins l'infini. Interprétation géométrique. هذا الريزولتا هادي عندنا limite ديال f de x، donc هادي كتشبه هاد لا ليميت. donc si la limite de f de x lorsque x tend vers a égale à plus ou moins l'infini، كنقولو بلي ان cf admet une asymptote verticale, une asymptote parallèle à l'axe des ordonnées. CF admet une asymptote verticale. On peut verticale نعوضوها une asymptote qui est parallèle à l'axe des ordonnées. L'équation x égale à 0. x égale à 1. في le cas ديالنا عندنا limite f de x tend vers 0 غادي تكون هي moins l'infini. donc شنو غادي نقولو بلي CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à 0. وباش نقدروا à la fin ديال l'exercice نرسمو لا كورب، خصنا في كل ايتاب كل انتربريتاسيون نديروها خصنا نمشيو لو روبير ديالنا، نرسمو لو روبير ديالنا ونمشيو هذاك الشيء اللي لقيناه نرسموه. دونك لقينا ليميت اف دو اكس au voisinage de a limite f de x لقينا moins l'infini. دونك غادي نمشي وغادي نرسم لا دروات verticale. دونك غادي نرسم هاد لا دروات verticale d'équation x égale à a، c'est-à-dire هنا لا دروات ديالنا هي هاد لا دروات اللي غادي نرسموها هي x égale à 0. دونك هادي هي x égale à 0. و لا دروات x égale à 0 ما هي إلا l'axe des ordonnées. دونك حنا قلنا باش نرسمو لا لور ديال لا كورب غادي نرسمو واحد المورسو من لا كورب. ملي كتكون عندي واحد لاسامبتوت فيرتيكال دونك عندنا 4 كا بوسيبل. دونك لا كورب غادي تكون في لي زيكستريميتي نتاع هاد لا دروات، لا كورب خصها تقرب لهاد لا دروات هادي بحال هاد الشكل، هنا بحال هاد الشكل، هنا بحال هاد الشكل بحال هكدا، وهنا بحال هاد الشكل. دونك هاد لي 4 مورسو اللي كنشوفوهم هنا خصنا نختارو من هو مورسو اللي كونفونابل لهاد لا فونكسيون ديالنا. حنا كنقولو دائما بلي ان كاع لي زانتربريتاسيون اللي كيكونوا عندك
verticales, que ce soit des asymptotes, des branches paraboliques, ou là les tangentes, tout ce qui est vertical, je peux construire هذا المورسو ولا هذا ولا هذا ولا هذا. يعني ما نحتاجش شي حاجة أخرى غير ديك لا ليميت اللي عندك غادي تساعدك أنك ترسم بها لاكور. دونك حنا شنو عندنا؟ قلنا بلي ليميت اف دو اكس في الزيرو عطاتنا هي مول لانفيني، وقلنا بلي ان هاد الليميت هادي نقدرو نسيباريوها دو ليميت، سيتادير ليميت في الزيرو بلس كتساوي موال لانفيني، والليميت في الزيرو موان كتساوي حتى هي ليميت اف دو اكس كتساوي حتى هي موال لانفيني. دونك غادي تمشي إلا كنت على اليمين عندك دو شوا، يا إما هاد المورسو هذا ولا هاد المورسو هذا، وإلا كنت على اليسار ديال أ عندك يا إما هاد المورسو هذا ولا هاد المورسو هذا. دونك حنا عندنا ليميت أو فوازيناج دو أ، دونك الأ ديالنا هو زيرو، رسمنا إكس إيكال زيرو، دونك لي مورسو بوسيبل غادي يكون يا إما هنا ولا غادي يكون هنا، أولا غادي يكون هنا ولا غادي يكون هنا. Une courbe qui est proche de cette droite aux extrémités de la droite. Donc, عندنا الليميت في الزيرو بلس، دونك عندك لو شوا بين هذا وهذا، دونك خصك تختار بيناتهم، يا اما تختار هاد الفوقاني ولا اللي لتحت. و اغوش على الزيرو عندك الاختيار بين هذا وهذا المورسو هذا. دونك كيفاش غادي تختار؟ غادي ترجع لا ليميت ديالك. قلنا اي حاجه كتكون فيرتيكال في لي زانتربريتاسيون راك تقدر ترسم لا كورب ديالك غير بالرجوع لمن لا ليميت. لا ليميت في الزيرو بلس خرجت لنا موان لانفيني، دونك الا كانت هاد لا ليميت هادي في الزيرو بلس بلس انفيني غادي نختار هاد المورسو، وإلا كانت لا ليميت في الزيرو بلس كتساوي موان لانفيني غادي نختار هاد المورسو. دونك هاد المورسو هذا اللي عندي هنايا غادي نحيدو هذا، دونك هذا غادي يمشي ما يبقاش، ها هو بقى لنا المورسو اللي لتحت. دابا نمشيو اغوش، عندي لو شوا بين هاد المورسو وهاد المورسو. دونك إلا كانت الليميت اف دو اكس اغوش دو ا هي بلس لانفيني غادي ترسم هاد المورسو، وإلا كانت الليميت اف دو اكس في الزيرو موان كتساوي موان لانفيني غادي ترسم هاد المورسو. حنا عندنا ليميت اف دو اكس اغوش دو زيرو هي موان لانفيني، دونك اغوش عندي وحده في هادو زوج، بويسك لا ليميت سي موان لانفيني، دونك غادي نختار هاد المورسو هذا وغادي نمسح هاد المورسو اللي عندي الفوق هنايا بحال هادشي. دونك جوسكا بريزون قدرت نرسم جوج تاع لي مورسو من لا كورب. يعني لا لوغ هنايا ديال هاد لا فونكسيون في التالي ملي غادي تمشي ترسم غادي ترسم شي حاجه كتقرب هنايا بحال هاد الشكل، غادي تكون قريبه هنا، ومن بعد باردون غادي هنا تقرب بحال هكدا شي حاجه قريبه لا دروات، ومن بعد غادي تبعد. لا ميم شوز هنا غادي تقرب هنايا شي حاجه غادي تكون قريبه بحال هكذا وتبعد لا كورب ديالك، وغادي تربطها مع لي مورسو الاخرين اللي غادي يكونوا عندك في لا كورب. دونك من بعد ما شفنا لا ليميت في الزيرو بلس والزيرو موان لقينا لا ليميت عطاتنا موان لانفيني، غادي نمشيو لي بون الاخرين، دونك غادي نمشيو لموان لانفيني وغادي نمشيو لبلس لانفيني.